تاع سبعة كنت توزنوا ويجيب كنت تحسبوا 280. خلي ايه صافي يشري تصويره، صافي يشري تصويره، صافي نشرو تصويره، شري تصويره. هو normalement كنت توزنوا واش عام علاه؟ صافي في ذاك النهار راك تكلحنا، صافي النهار راك تدخلونا. السوارد راحت في القفه يوميا. يا راجل يا راجل يا 50. اسمع، انا رحت للدار 280. صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي. شوف هم شوف تاع 7 ملايين قلت يا عيب كنت توزنوا ما يجيب حتى شيء. توزنش الظروف ابدا. اسمع لي، سامحني، خليني نحكي معك، خليني نحكي معك، خليني نحكي معك. بالنسبة لي انا موال تشتري الخروف في الشتاء ب7.5، سامحني، وكاين ب6 وكاين ب5.5، راك فاهمني؟ كي يلحق من هنا للعيد تقدر تبيع ب6.5 ب7، راك فاهمني؟ بالنسبة تاع 7 تيدير 8 بالنسبة للماكله تاعو في مده شهرين. شعير ب 600,000. شهرين. الموال راهو ما يشريش، الموال راهو عنده الغلب تولد له. الموال كيفاش من يشري الموال؟ لا لا، يشري يشري يشري. واش يشري؟ يشري باش يعاود السوق. اسمع.